السلام عليكم المتتبعين، كيف كنتو؟ لاباس؟ بخير؟ كنتو شوية ماشي مزيان؟ الحمد لله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد. عندي معكم هذا الموديل bateau، غطاء الصينية cache-plateau بشكل bateau نيت، forme ديال bateau. بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، علاش لا. الموديل زوين، عندنا الخدمة عادية بالحق، موديل زوين، غير ال forme. انا كنعطيكم غير ال forme دابا كيفاش كيجي في الصينية، كيجي زوين. بغيت نشاركو معكم. خدمة عادية بالحق، الموديل انا عطيتكم غير ال forme، الموديل كيفاش كيجي انيق زوين. نتمنى يعجبكم وديروا بحالو. كنكملوا معكم، علاش؟ حيت الفيديو نتوما كتعرفوا 10 دقائق ما كافيانيش باش نعدلو من الاول. ودابا نوريكم بداية، دابا نبدا شي حاجة اخرى وغادي ندير لكم بداية. راه كندير هادشي هذا زعما في الفيديوهات السابقين. حيت 10 دقائق ما كافيه شي، غطاء كبير وهذا كخصو الوقت، راه كيمشي بسوايع ونورا وهذا، ما يمكنش نكملو في 10 دقائق. كنعطيكم دابا غير بداية، غير كيفاش كيجي الموديل ديالو، كيفاش كيجي. كملتو معكم. الشكل ديالو زوين، اللوينات زوينين. ها هو مخدوم ماشي بالصوفه، مخدوم بال cordon. ال cordon خيط رقيق ماشي غليظ. غير عادي زعما الخدمة عادية بالاعمده وكان، وغير الحساب وصافي. هذا التشريف كنعمل فيه 8 ديال الاعمدة على حسب كل واحد شحال كيعمل. انا درت 8 غرزه حشو، هذه غرزه حشو و8 الاعمدة. خدمة سهلة ماشي زعما المبتدئات راه يخدموا هادشي عادي. كيجي ديك التشريف كيجي زوين. بلاطو انا درتو بلاطو كبير، عندي بلاطو كبير درتو على حساب البلاطو كبير، على حساب الاحجام كل واحد. كاين صوينيات صغارين، كاين كبارين، كاين على حسب. هذا كبير وتقدري ديريه فوق الطبلة، غادي الطبلة كبيرة تعمليه فوق coiffeuse على حسب. هو يجي فوق ال coiffeuse، كيجيو زوينين فوق ال coiffeuse. نتمنى يعجبكم، تشجعوني بال like والاشتراك partage وتعليقكم الزويون، وكنشكركم بزاف.